عباس تكلمناش اخويا، علاش اخويا ما كلمنا اخويا؟ Ça va عاش خويا عباس، الحمد لله. الله يبارك، لاباس عليك؟ والله الحمد لله. انا رحت المشوي هذه يا بابا. ديما هذا السر والكمون، هذا السر والكمون. مليحة ماشية برشا بالمزيد. كنا براي بنور. هلا تحياتي نسبي. احلى زنقه سوسة. صحة صحة وبشويه صحة. شكليت بابا؟ لبلابي ولا سندوتش؟ صحة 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 صحة. هاي النسبية بشوية كملوا. وذاك صح لبلابي، ما انا حاشتغل سنة في زحفه لبلابي. لا السلام عليكم. السلام. عم تصالح الحجام. هذا كان قبل نتاع الحشلاف هذايا ولا حتى واحد مولاي بتاع قصديري واش؟ تحياتي تحياتي. عليه اخويا. لا لا خونا صديق لنا. السلام عليكم. صور صديق. صديق المعلم، حوت عليك يا صديق. الحمد لله. صبري. فونفون. عاش خويا. صالح. مازال تخدم حجام صالح؟ بربي ها؟ ما بلاش باش نخدم، فما صنعة أخرى باش تعلموها أكثر من الحجام ما يزي. فما concurrence بينك وبين مراد وبين فونفون. الحمد لله كل واحد قسم. نعم كل واحد قسم. فماش عارف هاي الصغير باش نبقى بعض. فماش هذاك client تاعي. ال concurrence هذه ما نعرفش نقولوها. نعم؟ ال concurrence هذه ما نحبوش نقولوها بالنسبة للصناعية والحجام. هكا واش؟ ولا كل واحد وقسمه. أكيد كل واحد. كي تقول concurrence تولي كلمة خايبة. انت ولقاك انت معبي ويمشي صالح يلقى فاضي يمشي حاج مع صالح. normal normal كي يحب. مش يقعد هنا بحذايا. لا عادي جدا، ك client يحب يقعد يقعد، يحب يمشي لصالح يمشي لصالح، يحب يمشي لمراد يمشي لمراد. اكيد شنو مع كلام صحيح. هذا حاول تقول فؤاد الورق من القدامات هذا يسمى هذا، راه ما جاب بعدين جيت بعدين راك فؤاد. راني 83 راني حجام راهو. هذا 83 راني. مرحبا بك مزيان. ما تعماش انت؟ انا عندي تو تبارك الله عندي في 39. لا انا من عام 83 بديت نخدم في الحجامة. 9؟ من عام 83. 83؟ ايه. لا قبلك، انا وقت اللي نلعبوا في تونس انت ما زلت الجوال تلعب مع سي العالم. ولا يحبوا واش. صالح زاد كان يخدم في ناجي انجلترا. لا معروف صالح. حسرة. ماشي حمادي. حمادي الله يرحمه. الله يرحمه. حمادي. ايه حسرة. ذيك في تعرف قداش؟ في 76. عمري 13 سنة. عمري 13 سنة. 13 سنة. 13 سنة 76. قعدت بعد. اي ميك صالح هاي تحب تقول. الحمد لله. خلينا ندورك ساعة ناخذ دور هكا. البلاد العربي نتاع قبل. اي. شباه البلاد العربي. صوت جابوها من داخل وشوف كذا ديار زمنيين. السلام عليكم. اي بارك الله شفت لهم يعطيك الصحة. عطيتهم ولا؟ اي. الديار نتاع قبل سواسة دار السقه. ناخذ فكرة من هنا الساعة احنا. دار السقه، تعال دار السقه. اي. دار السواسه يا عصر قبل دار بو عاشور. عملتهم ما حد معاك يقول لك على الديار. هذه دار فلان وهذه دار فلتان. اي انا كل مرة نحكي حكاية يا بابا. قول لي نمشي معاك. نهير. دار باهي ان شاء الله، باهي ان شاء الله. باهي باهي ان شاء الله. هذه صالح كلمة باش تقول كلمة صالح. تحبش تقول كلمة هكا لكليوناتك وحرفائك؟ مرحبا به في كل وقت، واللي يحب يجي مرحبا به في كل وقت. باهي مريق. فونفون بابا عزيز شو تقول اخويا الكليونات نتاعك وحرفائك؟ مرحبا بفؤاد الحجام ومرحبا به اللي يجي. مريق. لا السلام عليكم. بارك الله فيك انت. شكرا بارك الله فيكم. ماشي السلام عليكم. هنا سلاح. بارك الله في باك العربي زاد من القيدوم القيدوم. هو حقتك الصحبة يا صالح. تو شكون قدام الحلاقة تو؟ فما باك العربي فما باك تامل. لا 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 في الحيين في الحيين. في الحيين موجودين توا. باك العربي. باك العربي بالطبيعة قاعد نتذكر شكون فما باك العربي برك. هكا. السلام عليكم. هنا زاد كذلك فما حانوت بتاع نحب ماضي سكاك انه سوات ناشاني نتاع العيد ونتاع الحجامة ونتاع الدار. السلام عليكم. نتاع الحواته والجزره لهنا كل كي هنا موجود. في الناج وبيدو الناج السفرة وين براوي بنور وصالح الحجام ونويره فؤاد مراد براهم. خويا ربي معك ربي يعاونك. هاش خويا العزيز هاش. السلام عليكم الناس كلها، bye bye.